السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم طريقة عمل غولي الدجاج بطريقة سهلة وناجحة. نبدأ على بركة الله. عندي صدر الدجاج يكون مرحي ولا مقطع مكعبات، عندي حبة بصل، 3 حبات ثوم، عندي حبة بيض، والتوابل ملح، فلفل كحل، عكري، وتوابل الدجاج وكركم، عندي la chapelure وعندي معدنوس. نحكم l'hachoir تاعي نضيف ليه البصل والثوم، بعدها نضيف له الدجاج يكون مقطع ولا مرحي، انا حبيت نزيد نرحيه مع البصل، نخلطه مليح ونضيف المكونات الاخرى، حبه بيض والتوابل والمعدنوس، ونضيف في الاخر la chapelure. نرحي كامل المكونات في l'hachoir، نرحيهم مليح حتى يتخلطوا لي كامل مع التوابل ومع البصل. بعدها نحكم papier film نحلو ونضيف له الخليط اللي ترحالي، نمسح يديا مليح بالزيت ونبلاطي كاع الخليط تاعي تاع الدجاج. بعد ما نكمل نحلو مليح نروح نديرلو الحشوه اللي تجي من داخل. انا خيرت ندير الفرomاج داخل، كيما كنتو تشوفوا درت fromage تاع les sandwichs هذا ال carré، نستف كامل في الوسط بال fromage. ماشي لازم الحشوه ديرو كيما درت انا، تقدروا ديروا الزيتون، البيض مغلي، نتوما واش متواجد عندكم في المنزل كيما حبيتوا واش ديروا. بعدها نحكم fromage carré ولا portion واش عندكم تاني، نضيفو نقطعو من الفوق نسقمو. كي نكمل نبدا نرولي ال roulé تاعي بال papier film، نرولي كيما كنتو تشوفوا بالعقل، نطمو كامل ونغلقو surtout من الجوانب، نطمو بالعقل هكذا بالعقل حتى يشد روحو ساهل ما يلصق لك ما والو. بعد نغلق له الجوانب تاعو مليح، نربطو من الجوانب ونزيد نحكم ال papier aluminium ونزيد ندخلو تاني فيه ونربطو، ونحكم كسكاس ونديرو يفور في الكسكاس حوالي 40 دقيقة. الدجاج تاعكم ما يبطاش، 40 دقيقة يكون طايب. بعد ما يطيب لك ديريه في الثلاجة وخليه يبرد باش تقدري تقطعيه. لهنا حكمت مقلاة، درت مغرف الزبدة وضفت لها شامبينيون، هذه كريمة الشامبينيون، نضيف لها الزيتون مقطع ويكون مغليته ونقليه مليح. بعدها نحكم نص كاس la crème fraîche سائلة هذه تاع الطبخ، نديرها ونخليه يذوب بالعقل، ونضيف لها الفرماج اللي يكون عندك، fromage râpé، fromage portion، واش حبيتي. نقليها بالعقل حتى تتقلي وتعقد ونطفي عليها. من جهة اخرى نحكم مقلة، ندير لها مغرف زبدة ونضيف لها ال roulé اللي كان بردلي ونديرو يتحمر حتى ياخذ لي اللون الذهبي. بعد ما يتحمر لي نقطعو قطع صغار كيما حبيتو قطعوه، انا قطعته بهذا الشكل وسقيته ب la crème تاع الشامبينيون، جا بنين بزاف. وكما شفتوا في الاول شبحته بطبق تاع الروز، نتوما واش عندكم مع la soupe مع الزيتون كيما حبيتو، يجي بنين وساهل، وجربوه البنات لا عجبكم.